بلادنا هذه يلزمها الردع. Quelqu'un qui est dictateur. مصدومة مصدومة من تونس، le respect هنا ça existe même pas. منين جيتنا؟ انا جيت من فرنسا، من ليل. تونسية أنت؟ اي، تونسيه، c'est تونسيه. قداش عندك تعيش في فرنسا؟ عندي 25 سنه. 25 سنة. نعم. متزوجة؟ متزوجه. قداش عندك زواج؟ متزوجة توا bon 25 سنة aussi. تزوجت وبعد طلعت وطلعت directement. كيفاش وقع بالضبط؟ قبول شرعية غير شرعية؟ لا، طلعت. أنت اللي خدمت والا زوجك؟ لا لا، طلعنا امور قانونيه، normal، عملنا اوراقنا، قعدنا tranquille، نخدموا، ça va الحمد لله. فما وليدات؟ معناتها عندك صغيرات ولا؟ عندي ثلاثة بنات. ما شاء الله، قداش عمرهم؟ الكبيرة عمرها 24 وعندي 19 و bientôt 16. في اطار جبدنا احنا الصغار، برشا يقول لك انا كي نبدا نعيش في الغربة نخاف على اولادي من الغربه، نخاف لتضيع الهوية نتاعهم. انت اليوم كمعناتها ام وكمربيه فرد وقت، يعني هل تخاف على اولادك من ال mentalité européenne ولا لا؟ بالعكس بالعكس، ما تخافش عليهم، خاطر ال mentalité européenne، c'est quoi ال mentalité européenne؟ انت تعطيهم القيم نتاعك، المبادئ نتاعك اللي عشت بهم. انا اصلي تونسيه، مشيت لفرنسا، oui مشيت لفرنسا، تاقلمت مع الفرنسيس، تاقلمت معاهم في la vie نتاعهم، la vie نتاعهم، ال respect، خاطر نحن le respect هنا ça existe même pas، ما عندناش ال respect، tu vois. انت ولادك تكبرهم يتعلموا الاحترام الغير، une fois تعلموا يحترموا الناس، c'est bon، يعرفوا كيفاش يعيشوا. انا ولادي c'est vrai au début يعرفوش يتكلموا العربي، خاطر نحكي معاهم بالسوري، خفت لا يضيعوا ما بين العربي وما نجموش يتكلموا السوري. Après كي كبروا توت ما شاء الله عليهم، بدات يتكلموا العربي bien ويفهموا العربي bien ويموتوا على تونس. تونسي مليح. عندي بنتي صغيرة تموت على تونس، كان جات هنا راهي كده معاك تتكلم بالقدا، franchement c'est bien ما هو علاش يخافوا توا الاولياء؟ يقول لك en fin de compte العقيده، العقائد ماهمش كيف كيف، العادات والتقاليد ماهمش كيف كيف. انت تربي ولادك. انا par exemple ولادي كي كانوا صغار، Noël par exemple، Noël توا من نويل توا عاد نجيو لهنا لتونس، فتنا l'Europe. باش نقول لك انا قلت انا مصدومة مصدومة من تونس اللي ان فتنا، franchement فتنا l'Europe، هربنا بالعادات نتاعنا والتقاليد. انا ولادي كي كانوا صغار، par respect باش ما يضيعوش، oui Noël، ما نقول لهم ça existe pas، ماهيش fête نتاعنا. ال fête نتاعنا هو العيد والعيد الكبير والعيد الصغير، ما يعرفوا، voilà، نشريهم les cadeaux، c'est vrai شريت les cadeaux، mais توا كي كبروا ما عادش نشريهم، يعرفوا اللي هو مش نتاعنا نويل. بالرغم معناها ولادي يخسر مولودين غاديكا، mais كي تحكي معاهم يقول لك القيم نتاعنا، يصليوا. بنتي ما شاء الله عليها لابسه الحجاب، الكبيرة متدينه، ولادي يصليوا، امورهم هانيه، tu vois. انا قلت لك l'éducation وقت تعطيها dès le début، تعطيهم les bases، après والله ما تخاف من حتى شيء. يكذب عليك يقول لك Europe، c'est quoi l'Europe؟ نحن ضايعين، نحن توانسة ناخذوا l'Europe في حاجات الخايبه، ما ناخذوش الحاجات الباهيه، خاطر الاوروبيين، الرسول صلى الله عليه وسلم، القيم اللي قال عليها والاخلاق اللي قال عليها عندهم هما، نحن ما نكسبوهاش. والله كي نقول لك هما مسلمين ونحن حاشاك اللي ماناش ما عندنا حتى قيم اللي قال عليهم الرسول صلى الله عليه وسلم. هما ils suivent tout، ال respect، ال respect مع الحيوان، ال respect مع العبد، النظافه، الدنيا. كي يكلمك، نحن هنا فما حتى respect، كل واحد ياكل paf يطيش، كل واحد يخرج من داره hop يطيش الشارع. الشارع شنو؟ C'est نحن ما نبداش نحكموا على الوزارة ونحكوا على الناس وعلى التنظيف، non non، c'est nous. نحن كي نبداو dès le début، نحن نبداو نضاف ونعملوا بالقيم تاعنا، الدنيا كل تمشي. هما c'est comme ça، كل شيء يمشي bien bien bien، كل شيء bien. لو كان يخيروك بين انك ترجع لتونس ولا تقعد غادي، شنو؟ Non، نقعد غادي. انا تونس ما عادش نرجع لها. تونس بلادي، oui نحبها، mais تونس ما عادش تونس تاع قبل. Pour dire ce qui est، تونس ماهيش تونس تاع قبل. قبل franchement قول لي 10 سنين التالي تونس وين، نقول لك oui تونس je préfère. انا حتى راجلي قلت له معناها نكبروا وناخذوا ال retraite نرجعوا لبناتنا، mais non maintenant، non non، ماكش في sécurité. تخرج كي تمشي، حتى كي تاخذ تاكسي تبدا خايفه، حتى كي تبدا تدور وليت خايفه، تخاف من كل شيء، ال braquage partout. شوف انت معناها حتى الحكم نتاعنا مسكين، franchement طيحوا له قيمته. Il faut dire ce qui est، بلادنا هذه يلزمها الردع، الردع و quelqu'un qui est dictateur، c'est vrai يلزمنا les ديكتاتوري. Ah oui، يلزمها franchement، خاطر بلادنا هذه الناس ما يعرفوش ايش معناها la liberté، الحريه. ايش معناها الحريه؟ مش الحرية اني معناها نعمل ce que، non non non، فما des limites، كما الدولة عندها علينا، كما نحن عندنا نحترموا الدوله، نحترموا القانون، نحترموا البوليس، نحترموا الناس الكل. وكي تمشي في les sociétés ما باش تطلع مضمون. راسك يشيب وما نطلعوش المضمون، ولينا حتى المضمون ما عادش نجموا نطلعوه. Tu vois، ماني قلت لك علاش قلت لك انا je préfère la France، je préfère la France franchement. قدري نمشي باش نطلع حتى ما كنت تضيع. تو maintenant internet، tac tac tac، tu sors tout، tu vois. وعندك ال respect، تدخل la mairie عندك respect نتاعك، تخدم في اي حاجة عندك ال respect، الناس الكل تحترم، الناس الكل تحترم بعضها. هنا non، هنا الله غالب، tout ce qui est حريه، tout ce qui est، الناس ماخذتها بمفهوم غلط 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 غلط. حرية همجيه، سامحني في الكلمة هذه، همجيه. ce que je vois c'est همجية franchement. كان الناس الكل تحترم، الناس الكل تحترم بعضها، نقدروا بعضنا، نقدروا الحاكم، نقدروا البوليس، نقدروا كل واحد اللي فوقنا نقدروه، والناس الخدمة كل تمشي على روحها، الناس الكل تمشي بالقدا. يعطيك الصحه، tu as dit tout، ما شاء الله عليك.